السلام عليكم، معكم بلاك ريفن في قناتي الجديدة هذه. اليوم صنعتها انا راني جديد شوية في هذا الدومين. اليوم بغيت غير نوريكم واحد العفسة كيفاش تربحوا دراهم من الانترنت للناس اللي جامي سيات هاد العفسة ولا جامي خمت باش تربح دراهم من الانترنت. باش نقول لكم سي بوسيبل. هي كاين شحال من طرق باش تربح دراهم من الانترنت. سي فري ماشي صوم كبيرة بزاف، بصح دخل شوية سي ليسونسيال. المهم كاين هاد العفسه اليوم غادي نوريها لكم، هي تاع باش تطلع لي فيشي سير انترنت والناس كي تيليشارجيهم غادي يدخلوك شويه دراهم. بون سا ديبون ديجا الناس منين يتيليشارجيهم واش من دوله. سا ديبون لو نومبر دو تيليشارجمون. هي نورمالمون مي تلحق الميل تيليشارجمون غادي تربح اونتر 5 دولار اي 10 دولار، سا ديبون الدوله اللي تيليشارجيو منها. ولا تخلص دراهمك سور باي بال اللي عنده كارت ماستر كارد ولا يربطها مع الباي بال تاعو ويخلص دراهمه. غادي نوريكم كيفاش تسجلوا في السيت هذا السيت اب فور ايفر. غادي تلقاو لو لين تحت لا فيديو. تدخلوا في لو لين يخرج لكم هذا السيت. نورمالمون تخرجوا في الصفحه الاولى. فوالا انا نوريها لكم في التليفون، مي في البي سي سي لا ميم شوز ابوبري. الى في التليفون غادي تدخل هنا دير سيغن اب. فوالا باش نسجلو كونت جديد. انا ديجا عندي كونت غادي نوريكم برك. يوزر نيم تخير اسم كيما انا عندي اسمي هذا. باسورد تكتب المود باس تاعك اللي خيرته، تعاود المود باس غير هو الايميل تاعك. هنايا بايمنت انفو دايرين اوبسيونال، تقد تعمرها دروك ولا تعمرها حتى من بعد كي تبغي تخلص دراهمك. اللي عنده باي بال ولا نوريكم هما لا قاع اللي تقدر تخلص منهم. باي بال، بايزا، بيرفكت موني، نتلاقي كاين بزاف. بصح كاين عفسه بار اكزومبل في باي بال كي تلحق 1 دولار تدي دراهمك. بايزا نورمالمون سي اوسي لا ميم شوز. بصح بايونير بار اكزومبل عندك حتى تلحق 50 دولار، صوم كبيره بزاف. دونك جو بريفير انا ندير باي بال. هذه هي باي بال. دير باي بال، تخير باي بال تاعك. هنا تكتب لادريس ايميل تاع باي بال، لادريس ايميل اللي في الكونت باي بال تاعك باش يرسلوا لك دراهمك. دير جو نو سوي با ان روبو كابتشا هذا، تقرا حتى تطلع. فوالا عطوك سؤال دو دو ماغازان. فوالا دير هكذا فاليدي ودير لوغين. انا ما عمرتش هاد لي زانفورماسيون اليوم. هنايا نتوما كي تعمروهم دخلوا لوغين سي بون. نورمالمون يتونجسترا يكون عندكم كونت تاعكم. فوالا بعد ما تكريو الكونت هذا غادي تدخلوا. انا غادي ندخل بالكونت تاعي. دير لوغين باش تدخل بالكونت تاعك. تكتب هنا اليوزر نيم اللي درته كي سجلت. دير هنا باسورد اللي درته وتدخل لوغين. دونك فوالا هذه هي الواجهة تاع الموقع هذا. غادي غير تدخل تلقى هنا ابلود فايل. باش تطلع ان فيشي نيمبورط كال فيشي، تبغي تطلع فيلم، تبغي تطلع حاجه صغيره فيديو، تبغي باش يتيليشارجوها ترسلها صحابك، ترسلها في مواقع في لي جروب، وهما كل ما يتيليشارجو هاد لو فيشي اللي طلعته راه غادي تدي فيها بتيت سوم. سا ديبون ليك، كل ما تطلع شحال من تيليشارجمون كل ما ربحت كتر. دونك فوالا باش تطلع ان فيشي دير ابلود فايل. انا غادي نديرها من التليفون كما قلت لكم، ماشي كيما البيسي بصح سي ابري لا ميم شوز. تاني في البيسي تلقو ابلود فايل كيما هكا، سيليكت فايل، تغير لو فيشي اللي بغيت يطلعه. كيما هنا في التليفون انا عندي سامسونج اندرويد، نديرو دوكس. تخرج لنا في هادي بار اكزومبل. انا غادي نطلع نقولو هذا ام بي 3، غادي نطلعه. صايب خرج لنا هنا نديرو ستارت ابلود. ستارت ابلود غادي يطلع. فوالا راه يطلع. نورمالمون ما يطولش. انا راني بالكاتجي تاع جيزي ما يطولش. فوالا سي بون طلع فايل ابلودد. كي تخرج لكم هكا ثم طلع ها هو الفيشي تاعكم، الاسم تاع الفيشي، لا طاي.
دونك فوالا هادو لي ليان تاوعه. نتوما غادي تروحو للداونلود لينك هذا الاول، غتدرك هنا حداه تكليكي ولا تقعد دارك عليه باش تسيليكسيونا ودير كوبي. فوالا كي تكوبي هاد لو لين هذا هو اللي تبارطاجيه مع صحابك ولا مع لي جروب ولا لي باج باش الناس تيليشارجي. اون فوا الناس يدخلوا في هاد لو لين ويتيليشارجوا لو فيشي اللي راه هنايا، انت راه تدي واحد لاصوم. فوالا هذه هي. دونك من بعد باش تعرف شحال راك رابح باغ اكزومبل تدخل هنا في الاسم تاعك تشوف ريبورت. بون انا صافي لونطون ما خدمتش بيه هاد السيت و فوالا كيما هنا فروم. انا غادي ندير فروم 1 جانفي حتى اليوم نديرو شو. دونك فوالا هادو لي تيليشارجمون لي درتهم. يدير لكم هنا لو غراف هذا باش تعرفوا شحال تيليشارجيو. فوالا باغ اكزومبل انا راني داير 0.4 دولار، مازال ما لحقتش 1 دولار باش نخلص في باي بال. دونك نتوما اون فوا ديرو تلحقوا 1 دولار غادي تروح تخلص دراهمك. بون ماي اكاونت. دونك فوالا دخلوا في ماي اكاونت كي تلحقوا 1 دولار الى بور باي بال ولا حاجه واحده اخرى الى باغ اكزومبل بايونير حتى 50 دولار. فوالا دونك هنا يكتبوا لكم كلشي في ماي اكاونت. عندك شحال راك داير اسباس وما عندك 120 جيجا غراتويت. انا راني معمري 1 جيجا. بالونس هادي زعما شحال راهي كاين 0.4 دولار كيما قلت لكم. فوالا دونك باش تخلص دراهمك دوك نوريكم كيفاش البايمون يصرا. فوالا كاتجي راهي شويه ثقيله. دونك كيما قلت لكم فوالا دخلوا في الوسطانيه هادي لا بلوتو في الاولى باردون. باش تخلص دراهمك تدخل راح اكونت بالانس. ها هي اكونت بالانس كاتبين فيها 0.4. انا راه عندي 0.4 دولار. بون كي تفوت 1 دولار. واش بغيت نقول لكم تاني هذا فيها عفسه شابه. ما فيش غير باي بال ولا هادو دي كارت دو كريديت فيه مام. حنا لينا لاجيريتو ولا البلدان العربيه تقد تخلصها فليكسي. فليكسي باغ اكزومبل ابارتير دان دولار يفليكسوها لك في النيميرو تاعك تريزي موبيليس اوريدو وبالطو تشونج تاع لا بنك. هادي هي فليكسي ولا سي سي بي. بون انا سي سي بي ابارتير دو 5 دولار. انا هادو ما سيتهمش باش ما نغلطكم ما والو. انا ما سيتهمش هادو. بار كونتر باي بال و باي بال بيزا هادو مالغري ما سيتهمش انا تاني مي كاين شحال من بروف سير انترنت شحال من وحدين دايرين باللي وصلوهم دراهم. بون دراهمهم يوصلوا من ان جور حتى لون سيمان ماشي تمتم. بون فوالا دونك باش دراهمكم يبعثوهم لكم هنا في اكونت بالانس كاين لتحت ريكويست باي اوت ثم دوموندي دراهمك. فوالا ادخل فيها سي لا ميم شوز بور لو بي سي تاني. فوالا هنا كاتبين 0.43 هادي ويد دراو برو تو فيتس. هنا حداها بون انا عندي 0.4 ما نقدرش نخلصها. حداها كاين ريكويست باي اوت تكليكو على هذه ريكويست باي اوت ويوصلوكم دراهم للكونت تاعكم. سا ديبون واش خيرتو سوا فليكسي سوا. فوالا دونك هذه هي دراهمكم كيما قلت ما يوصلوش في النهار. بقادر من نهار حتى ل7 ايام و ابارتير دو لا سوم هذيك اللي باش تشوفوا لا سوم اللي ابارتير منها تخلصوا دراهمكم كاينه نورمالمون في ماي اكاونت. عاودو ندخلو ماي اكاونت. فوالا تقدروا تشوفوا كاع لي ميثود تاع باش تخلصوا بيهم. فوالا نعاودو ندخلو في لاكارت دو كريدي في الوسط. فوالا هاي على باي بال 1 دولار بيزا 1 دولار ويب موني 1 دولار بيرفكت موني. هادو هما قاع شوفوهم بايونير 50 كاين كل. فوالا ها فليكسي 1 دولار سي سي بي 5. سا ديبون لا ميثود اللي خيرتوها نتوما. دونك كي توصلوا لهاد لاصوم تقدو تدو دراهمكم. يعني هاد السيت
سيت تاع ثقة ماشي باسكو قديم ماشي جديد، وشحال من واحد داو دراهمهم وربحوا به غاية. دونك كاينة حاجة تاني لو لين تاعكم تنشروه مليح. لو لين هذا باغ اكزومبل تدخلوا في لي جروب تاع لي فيلم باغ اكزومبل طلعوا فيلم، ايوا تحط لهم لو لين باش يتيليشارجوه. فيلم يكون جديد ولا موسيقى بون فيلم، فيلم شويه ثقيل يغبنكم شويه، ولا ديروا صوالح صغار موسيقى خرجت جديده، طلعوا له ام بي 3 تاعها طلعوه في هاد السيت وحطوه في لي جروب تاع الموسيقى ولا، والناس تيليشارجي. دونك كل ما تيليشارجيو اكتر كل ما نتوما ربحتو اكتر، تكون موسيقى جديده وشائعه. تسمى هذا غير اكزومبل برك، كاين بزاف صوالح اللي تقدروا تطلعوهم في هاد السيت دونك يقبل كاع لي فيشي. فوالا دونك هذه هي، ميرسي بوكو. الى عجبتكم فيديو ديروا لي جيم، وان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله ندير لكم دي زاستيس واحد اخرين. تهلاو في روحكم، سلامة، على بروشان.